بعيد ميلاد المحبة، عيد ميلاد الرب يسوع المسيح، هو أحسن فرصة إلي لحتى أبعت معايدتي لفرقة كشاف مارياس الغيور بقطنة، اللي أنا بفتخر إنه أنا كنت عضو فيها، وبفتخر كمان بجهود الشباب اللي أنا عم تابعها أول بأول. وملحوظ التطور الكبير اللي صار بالفرقة، وهذا إذا دل على شيء بدل على المحبة الدائمة الموجودة بين قلوبكم يا شباب. دائما كان عنوان وشعار الفرقة هو المحبة التي لا تسقط، وانتم فعلا أثبتوا أنه المحبة لا تسقط، والمحبة دائما عمرانة بقلوبكم. تحياتي لكم جميعا، وبشد عيدكم وبهنيكم بهالأعياد المباركة، وكل عام وانتم بخير. شادي الخوري. محبة، طاعة، إخلاص، يعني كشاف. كشاف يعني دوما مستعد. بعد غيابي 3 سنين عن الفرقة، أول شي بعمله بعيد الفصح وبعيد الميلاد بفتح فيس، بستنى حدا ينزل صور، حدا يبث live، بس لشوف فرقتي اللي بحبها واللي ربيت فيها شو عاملة. والحمد لله ما عم بشوف، ما عم بسمع غير شغلات ترفع الراس. وهذا الشيء ما صار وما تم غير بجهودكم، بجهود يلي كانوا، بجهود يلي رح يجوا، لأنه طول عمرها فرقتنا من أفضل الفرق الموجودة بالمنطقة. وما رح ننسى هذا سبب النجاح كلياته هو سببه المحبة اللي موجودة بيناتنا. لما كلياتنا عم نطلع من بيتنا وننزل على الكشاف لحتى نفكر كيف بدنا نبسط أهلي، أهلك، أهل الجميع، أهل حارتك، الأولاد بالعيد، لحتى يحسوا بطعم العيد بطعم تاني. هذا الشيء كله من وراء المحبة. لما نقعد نشتغل كلياتنا، لما تسهر للصبح، لما تعمل حيلا شيء كرمال العالم يلي برا، يلي لحتى يحسوا فعلا شو عم نعمل لهم، هو محبة. إن شاء الله تضلوا بهالمحبة اللي تعودنا عليها كلياتنا، إن شاء الله تضلوا بهالقوة يلي تعودنا عليها كمان كلياتنا، والله يعطيكم العافية ويوفقكم جميعا، ودوما مستعد. مرحبا، كيفكم؟ يعطيكم العافية. شعارنا دايما كان محبة، طاعة، إخلاص، والمحبة اللي شفتها فيكم اللي بتكبر بقلبي رح تضل هالشعار دايما موجود. وانبسط كثير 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 لما اشوف اي شيء عم تشتغلوه على الفيسبوك، وبشوف كيف عم تشتغلوا بكل محبة، بكل إخلاص، إيد وحدة، روح وحدة. إن شاء الله دايما يا رب الروح تضل مرافقتكم دايما، ويعطيكم ألف عافية، والله يقويكم كل سنة وأنتم سالمين. خلوا الشعار دايما الأخوة دوما مستعدين. كانت أحلى أيام عمري بفرقة مار الياس. بحب عايد الجميع بالفرقة، الشافية، القواد، كل أفراد الفرقة واللي عم يعزفوا، وبتمنى لكم سنة خير وأعياد مجيدة على الجميع، وارجع اشوفكم بخير وسلامة. المحبة لا تسقط أبدا، والكشاف دوما مستعد. اشتقت لكم كلكم كلكم كلكم. مرحبا، أنا اسمي لجين جبور، وكنت أعزف ترومبيت بالكشافة بفرقة مار الياس الغيور بقطنة. حابة أقول لكل أعضاء الفرقة إنه استمتعوا بكل لحظة عم تعيشوها بالكشافة وبهالجمعة الحلوة، لأنه رح تكون ذكريات كتير حلوة بحياتكم لبعدين. وحابة أقول لكم عيد ميلاد مجيد، وكل سنة وأنتم سالمين، وإن شاء الله تكون سنة خير على الكل. دوما مستعد، المحبة لا تسقط أبدا. نستكون. Bye bye. مرحبا جميعا، إن شاء الله كل عام وأنتم بخير يا رب، وينعاد عليكم بالخير والصحة والسلامة. بحب عايد بالأخص فرقة مار الياس الغيور، بحب لكم كل عام وأنتم بخير من كل قلبي، وإن شاء الله يا رب هيك عيد ميلاد مبارك على الجميع، ودائما للأحسن. وبالأخير بقول لكم معا دوما والمحبة لا تسقط. مرحبا، كيفكم؟ ينعاد عليكم إن شاء الله كل سنة وأنتم سالمين. حبيت أعيدكم بمناسبة عيد الميلاد، يعيد فرقتي فرقة مار الياس الغيور، وبحب أشكركم على الشغل الحلو اللي كل سنة نحن نتميز فيه بعيد الميلاد، ولولا محبتكم ومحبتنا للفرقة بالذات ما كنا وصلنا لهالشغل كتير حلو. بشكر كل يلي بيدعمنا وبيساندنا لحتى نكون فرقة كتير قوية ونبسطكم ونسعدكم بكل عيد. ينعاد عليكم مرة تانية، وتحية كشفية مني. كشاف مار الياس دوما مستعد، المحبة لا تسقط. صباح الخير ومساء الخير، كيفكم؟ إن شاء الله مناح. بس حابب بوجه لكم كلمة معايدة للجميع هيك من تحت الثلجات والبرد. حابب لكم إن شاء الله كل سنة وأنتم سالمين، وإن شاء الله السنة الجاية تكون أحسن على الجميع، وميلاد مجيد، حابب أشكر الشباب والصبايا اللي عم يشتغلوا بكل هيئات الكنيسة، من كشافة لمدارس أحد لكل شيء. الله يعطيكم العافية والله يقويكم، وإن شاء الله دائما تضلوا بهالهمة القوية وتضلوا تحبوا بعضكم ونضل نحب بعضنا كلنا سوا. وآخر شيء كل عام وأنتم بخير، الله يعطيكم ألف عافية، أحلى عالم وأحلى شباب وصبايا. مرحبا، كيفكن؟ بدي وجه تحية كبيرة لأعضاء فرقة مراسم مار الياس الغيور بقطنا، اللي أنا بفتخر إني عضو في هالفرقة، من الشبل للزهرة للمتقدم وصولا للجوالة وللقاضي. لكم الله يعطيكم العافية على الشغل الحلو هالسنة، على المغارة وعلى الشجرة الحلوة. وأكيد أنا اشتقت لكم وكنت حابب أعيد معكم هالسنة، بس رح أعيدكم من هون لكم كل عام وأنتم بخير. إن شاء الله السنة الجاية بتكون خير وسلام على كنيستنا وعلى بلدنا كلها. وحابب بدوري أعيد كل عضو مغترب ببرات البلد، وأقول له كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله بيرجع ونجتمع كلنا سوا. بالنهاية بدي أقول لكم على شعار فرقتنا اللي هو كتير صغير بحجمه بس كبير وعميق بمعناه. ضلوا دوما مستعدين، محبتكم ما بتسقط. شوي شوي شوي.